الله بالخير، احنا الان متواصلين تغطية احداث علاج الفنان سعد خليفة. الان هو في مرحلة غسل الكلى المرة الثالثة. الكليات اثنيناتهم طبعا يعني شبه متوقفات. والبارحه مثل ما شفتوا وصل المتبرع الاول عباس الطائي. خلينا نشوف شلون قضى ليلة البارحة. تعالوا. صباح الخير. صباح الخير. شو نسوي؟ يلا اليوم احمد الطيب قهوة ولا شيء ما سولف عن البارحة شلون اللي كانت يوم الولد؟ والله البارحة ليلة، لا ان شاء الله ليلة عود سلام. عود. طلع عندنا المستشفى قال انا الوحدة انام، نام بال4 الصبح، اكتشف نايم توقيت عمار. نام بالوحدة. طبعا وصيتهم البارحة ما يتعبوا، قالوا قبل ما تعبوا حنعشي وكذا، قالوا لها سوالف بالصبح ويا رامي اصفر. نايم بال4 الصبح قاعد بالسبعه، شنو مشروب لي؟ سويت فحوصات الصبح؟ ان شاء الله زين، فرحك كل شيء لا؟ جيد، ماكو ان شاء الله فرح، كله فرح. اخوكم واثق. اي على راسي. واثق بالسماوه. على راسي. واثق المتبرع الثاني. واثق المتبرع الثاني وبجى يسوي فحوصات ويتعارك وياي، يقول لي شنو؟ يقول لي ها سوى فحوصات، يقول لي شنو عباس قبل ليش؟ انت كان شنو كونك؟ الله يبارك. وافرحكم هذا المتبرع الثالث. هذا البطل من ابطال الحي الشعبي الاستاذ حسن الزايد. الاستاذ حسن خبير المتفجرات، هم جاي هسه يسوي فحوصات. خادم الحسين سلام الله عليك. الله يسلمك. شنو عندنا ثلاثة متبرعين. عندنا ثلاثة متبرعين. الكاس مالتنا اللي راح ناخذ بالنهاية هو هسه بالغسل يكملوا يجي. ان شاء الله. الان طبعا ثلاث متبرعين و شوف لا الورقة مال هاي الورقة حتى لا نبخس، لا نبخس حق الاخوان. الحضروا ثلاثة الان، عدد متواصلين وياي الى ساعة متاخرة البارحة. هاي الغيرة العراقية الحقيقة، يعني في يوم ما يجي استاذ حسن بلايث من الساتر ويعوف الساتر. من الساتر جاي، من الساتر يريد يتبرع. ممثل عن الحج الشعبي، طبعا البارحة هواي قالوا ليش ما تبرع الحج الشعبي؟ هذا الحج الشعبي بنفسه جاي يتبرع. زين؟ المعلومة. الحمد لله. هواي قالوا ليش ما تبرع الفقير؟ هذا الفقير بنفسه جاي يتبرع. والبارحه بالليل كله يخابرني حيدر احمد من البصرة، يقول انا اريد اجي بس الكروه مال السيارة، قلت له احنا نصير لك سيارة بس انتظر، قال لي والله سويت الفحوصات، حيدر احمد من البصرة، قلت له انتظر لان عندنا متبرعين خير من الله ليش تعبك وتجي، وايضا سيد التميمي من النجف سوى فحوصات وقال انتظار ان قولوا لي حتى اجي، وشاكر كريم الكناني من الناصريه، زين هم احد منتسبين بالحج الشعبي، وايضا كرار رباح من دياله، ومحمد عبود الزريجاوي وقيادة شرطه بغداد ايضا منتسب قيادة شرطه محافظة بغداد، وعلي سعدون العذاري من مدينة الصدر، وصلاح صليوه من الرفاع، كلهم ينتظرون حتى يجون واحنا مأخرينهم، نقول لهم لا اخوانكم موجودين خير وبركة. عباس الان كمل فحوصاته، واثق ايضا كمل فحوصاته، واخوي حسن ايضا يسوي فحوصات. حسن بلايث المعلومة طبعا خبير متفجرات، لو وجود الحج الشعبي خبير متفجرات ونقذت هواي ارواح، وهذا شرف العراق جميعا. واحنا اليوم مثل ما جاي ندافع من اجل العراق واقفين وقفه مشرفة من اجل العراق، احنا اليوم جينا ننقذ روح شخص هو عزيز علينا، مثل ما زرع بسمه العراقيين فان شاء الله احنا نزرع بسمه وفرحه بقلوب العراقيين جميعا، وان شاء الله ننصر العراق جميعا. ونعم. قبل شوية ايضا اجى محمد الراوي، محمد الراوي المتبرع من الرماد، وقلنا له انتظر تليفون. شوف هاي المحبة بين الشعب، شوف هذا التكاتف بين الشعب. رسالة مرة أخرى اليوم قلتها والبارحة قلتها، ولسنا بحاجة لقدوم أي سياسي، ما نريدكم تشوفونا شركم ولا تجون تصيرون برؤوسنا نجومية، تبيعون نجومية بعد كم يوم انتخابات، ما محتاجيكم يا عمي، هاي احنا خير وبركة زين زودة هن، وما محتاجين أيضا مع احترامي ما محتاجين العطف أي مدير قناة يتعطف علينا ويصير براسنا أبو عليا، مع احترامي للكل، ما محتاجين أحد، وذول الإخوان المتبرعين وكلياتهم والكل خير وبركة، فما محتاجين لا سياسيين ولا أصحاب قنوات، نقطة على السطر. نتغدى؟